جاء فقير إلى باب غني من أغنياء الدنيا. كان الفقير تعود في كل سنة أن يأتي لهذا الغني فيطرق بابه فيأخذ ما تيسر من رزق. جاء ذات يوم فطرق الباب فقالت له المرأة: إن الرجل الغني صاحب البيت نائم، فاذهب وارجع غدا. ذهب الفقير وفي داخله حديث يقول: كيف أتوجه وأقصد من ينام عني؟ أو تقول زوجته: إنه نايم، والله لأذهبن إلى من لا ينام ولا يحق له أن ينام. فتوجه للمسجد. دخل الفقير بيت الغني، دخل العاجز بيت القادر، دخل المحتاج بيت الصمد جل جلاله. دخل المسجد، صلى ركعتين، بسط يديه إلى الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وقص القصة. قال: اللهم إنه كان فيما مضى آتي لهذا الغني فيعطيني، واليوم وجدته نائما. اللهم إني أتوب إليك مما كنت أفعل حيث توجهت لغيرك، وإني يا ربي أعاهدك بعد اليوم ألا أتوجه إلا لك، يا حي يا قيوم، يا من لا ينام ولا يحق له أن ينام، أغنني عمن أغنيته عني. فبينما هو في دعائه إذ دخل الغني الذي كان قد أغلق بابه فوجد الفقير في المسجد باسطا يديه، فجلس خلفه وكتب له شيكا بنصف ماله، نصف ما يملك كتبه له. فلما انتهى من دعائه سلم الشيك. قال: يا أخي لماذا هذا؟ قال: يا أخي إنك تسأل الغني الذي أعطاني، وإني أخشى إذا لم أعطك أن يأخذ ما أعطاني، فخذ والله هذا نصف رصيد. قال الفقير: لو كنت أعلم لما جئتك يوما واحدا. فأخذ ذلك وعلم أنه من الله، وبارك الله لهما واشتركا بعد ذلك، وقامت شركة من أبرك الشركات. أحد أطرافها كان فقيرا لا يملك شيء، فتوجه للغني فأغناه الله في لحظة. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. كم من فقير أغناه، وكم من ذليل أعزه، وكم من جاهل علمه، وكم من طريد آواه، وكم من يتيم آواه، وكم ذلكم الصمد جل جلاله.